السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبيباتي. Hello everyone. Today is Monday and it's our day to learn a new stitch, okay, or a new pattern. النهاردة معادنا نتعلم غرزة جديدة أو نمط جديد من الغرز عشان نستخدمه في أي حاجة احنا حابين نعملها. بس قبل ما أبدأ أنا حابة أفكركم إنه فيديوهات المفرش اللي احنا كنا بدأناه مع بعض وعملنا له أجزاء. المفرش اللي هو الدائري مش ناسياه وبجهز له أجزاء تانية، بس عشان النهاردة الاثنين فأنا حبيت أكون ملتزمة في اليوم ده بإن أنا أعمل لكم حاجة جديدة، غرزة جديدة في زي ما احنا متفقين يعني. والحاجة التانية احنا برضو عملنا الهلال، ف متبقي لينا ان احنا نتعلم ازاي نعمل النجمة، فبرضو ان شاء الله هيكون في فيديو قريب. Before I start, I just want to mention here that the round doily that we have started, the rest of parts are to come, so don't worry, I did not forget about it. And also the crescent that we did, we still need to do the star together, so this will also be coming soon. So let's get started with this stitch. It's called Harlequin stitch. It's done in 2 rows, and as you can see here I kept changing every 2 rows between the variegated yarn and the white yarn. هنا الغرزة دي اسمها Harlequin stitch، وانا بصراحة حاولت اوصل اسم ليها بالعربي بس انا معرفتش. هنا دي بتتعمل بتكرار السطرين دول، كل سطرين هيشكلوا لنا مربعات زي ما انتوا شايفين كده، شايفين المربع هنا. بس طبعا هيبقى في فرق شويه في الشغل، لان احنا في سطر زي ما انتم شايفين 4 مربعات كاملين، والسطر اللي بيبقى بعده المربعات بيبقوا 3 كاملين ونص مربع في الاول ونص مربع في الاخر، فبيكونوا 4 برضو، بس ترتيبهم او النمط بتاعهم مش زي طبعا اللي تحتيهم، عشان يمشي الباترن بالنظام ده. So as you can see I have 4 squares on one row, and into the second I have the 4 in the form of 3 complete squares, and half of a square at the beginning and half of a square at the end, forming my 4th square. طيب عشان أبدأ أعمل الغرزة دي، طبعا ممكن تعملوها بألوان كده مختلفة أو تعملوها كلها بلون واحد زي ما تحبوا. تغيير اللون بيعتمد على انتوا حابين تشتغلوها ازاي. You can choose whatever colors you want. You can work it in just one color or change the colors between 1 or 2 or 4. Here I'm going to use multiple colors with you. انا كمان عايزه اقول لكم ان مثلا قطعه زي دي ممكن نعمل بيها ايه. ممكن نعمل بيها حاجات كتير مختلفه. ممكن اتنيها نصين كده، تمام، واخيط من الجنب ده والجنب ده، واركب سوسته هنا وتكون زي مقلمه للابر او لاقلام، او حابين ان انتوا تزودوا هنا دايرة زي ما المقلمات ما بنعملها. ممكن نشتغل هنا برضو دايرة نخيطها فيها، والناحية التانية نفس الكلام. وفي الحالة دي ممكن انتوا تزودوا طبعا في العرض بتاعها، تبدأوا يعني بدل ما تكون بس 4 مربعات نعملها مثلا على 5 مربعات فتكون اعرض شوية. فدي فكرة احنا هنعملها كده مقلمة. ممكن اعملها مقلمة بطريقة تانية تبقى اقصر في العرض واطول في الطول، يبقى عرضها اصغر شويه لكن مرتفعه، تبقى زي شنطه صغيره، وتعمل لها برضو سوسته هنا.
وفي كمان طريقة تانية برضو هنزود العرض عندنا عشان هنعملها مقلمة بس كده لحد هنا بس، وبعدين ده هيبقى زي فلاب بينزل كده. مش لازم ساعتها نحط سوستة جوه، هنركب بس زراير هنا، ممكن واحد في النص او اتنين كده في الجنب، وطبعا بنخيطها من هنا ونقفلها وتبقى زي برضو مقلمة. وحابين تعملوها بالعرض ده او ان انتوا تزودوا، فحسب المقاس برضو اللي انتوا حابين تعملوه. فممكن يعني تعمل بيها حاجات كتيرة، وطبعا بيستخدموها برضو كديش كلوث للمطبخ، او يتحط عليها الحاجات السخنة، او تعمل ككوستر كبير شوية. يعني ده طبعا مش للكوبايات، ده يتحط ممكن على السفرة لكل طبق. ممكن تتعمل بطريقة انه تتحط للاطباق، تحط عليها الطبق والشوكة والسكينة زي ما بنعمل الكوسترز للاطباق على السفرة. فدي كانت افكار انه ممكن قطعة زي دي نعمل بيها ايه بدون ما احنا نحتاج ان احنا نفكها يعني او نسيبها كده من غير استخدام. Here I mentioned some options or choices for you on how to use this piece, this swatch, by turning it into a pencil case, or a case that can hold your hooks or your makeup brushes, by closing it up here and on the other side, and you can add a crochet circle on each side, and you will need to make it longer in height. Okay, you can also do that as another options. Okay, here I need, again, you need to close it on both sides and put a button or two here, and you can use it as a plate coaster. I mean, you can make really a lot of things out of this piece, depending on your choice, of course. Okay, just wanted to give you some ideas. So let's get started. Sorry for taking so much of your time on talking about this. إن شاء الله نبدأ. هنعمل غرز سلسلة عدد مضاعفات الرقم 8 وسلسلتين كمان زيادة. فأنا هنا مثلا في دي عملت مضاعفات الرقم 8 4 مرات، فادتني الأربع مربعات. أنا هعمله 3 مرات بس عشان تكون أصغر شوية، بحيث نقدر نعمل صفوف أكتر مع بعض في الفيديو. I'm going to work a multiple of 8 plus 2. I'm going to just do it 3 times here, depending on how many 8 you're going to make. It will give you those squares. Here I did a multiple of 8 4 times, so I did 32 plus 2, which is 34. But here I'm going to just do a multiple of 8 3 times, which means I'm going to work 24 chains, and then I'm going to add 2 more at the end to have 26. فأنا هنا هشتغل مضاعفات رقم 8 3 مرات و2، يعني هعمل 26 غرزة سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. انا نسيت، لو مفروض اشتغل بغرزة، انا حاطه بس الابر الملونة، انا اكيد مش هشتغل بكل لون، ابرة مقاس مختلف. I'm going to work with a 4mm crochet hook to show you the stitch better. This one was a 2mm, that's too small. I don't usually use small hooks on my work unless the pattern asks for, or like in the doily I'm using thread yarn, so I used the 2mm hook. But
to make my work clear, I tend to use bigger hooks. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, and 26. Those are multiple of 8s plus 2. And I'm going to work in each stitch a single crochet stitch. 1, 2, 3, just placing single crochet stitches along the chains. فأنا هشتغل هنا في كل غرزة سلسلة هعمل غرزة حشو وهنتهي لآخر السطر وارجع لكم تاني عشان نبدأ السطر التاني بتاعنا. أنا طبعا ابتديت شغل في تاني سلسلة من الإبرة. لو انتوا حابين تشتغلوا في السلسلة نفسها ممكن تشتغلوا في اللوب اللي هو الباك لوب بتاعها اللي هو يعتبر هنا اللي بيبقى فوق. لكن في طريقة تانية لو انتوا حابين يكون السلسلة على الطرف كاملة كده واضحة من غير ما نشتغل فيها، بنشتغل في حاجة اسمها الباك بامب بتاع الغرزة اللي هو بيكون الحلقة الثالثة للغرزة. يعني كل غرزة ليها حلقتين بيبقوا باينين قدام، في واحدة ثالثة ورا عاملة زي ارتفاع كده عشان كده بنسميها third bump. وده عشان انا عايزة الطرف بتاعي يكون سليم كده. مثلا انا هشتغل عليه حاجة او هعمل بوردر او هعمل ادج الشغل، لكن انا عشان نستسهل على نفسنا دلوقتي هنشتغل بالطريقة العادية اللي هو هنشتغل في الغرز نفسها السلسلة بالطريقة قلنا ايه العادية، يعني بين الحلقتين الأساسيين للسلسلة. You can work either way into the stitch the regular way into the V-shaped stitch, or you can go to the back loop, which is the third loop of the stitch, making the bump back there. So here, to just work faster, I'm going to work the regular way. I'm going to continue that and come back to you. أنا هنا وصلت لنهاية السطر بتاعي، هرتفع بسلسلة وألف الشغل. I finished the row. I did one chain and turned my work. I'm going to place one single crochet into the space of the very first stitch. Okay, and then I'm going to skip 1, 2, 3 and work into the fourth. هنا عملت غرزة حشو في أول فراغ قابلني من أول غرزة خالص، وبعدين هنط بقى 1 2 3 واشتغل في الرابعة. هسيب 3 غرز واشتغل في الرابعة. هشتغل في الرابعة ايه؟ هشتغل 6 عواميد بلفة بس مفصولين بسلسلة. يعني هعمل 3 وبعدين سلسلة وبعدين 3 تانيين. I'm going to work 6 double crochet into the fourth stitch, 3 and then 1 chain and then another 3. So 1 2 3 كده التالت، وبعدين هعمل سلسلة وانا اشتغل 3 في نفس المكان تاني، 3 عواميد بلفة اللي هو الدبل كروشيه اللي بنشتغله ازاي. بلف الخيط وادخل في نفس الغرزة واسحب الخيط واطلع. يكون عندي 3، هلف الخيط واعدي من 2 والف الخيط واعدي من حلقتين على الابرة تاني، الف الخيط وادخل في الغرزة بتاعتي واسحب الخيط واطلع. هيبقى عندي 3، هلف الخيط اعدي من 2، هلف الخيط واعدي من 2. كده انا كونت حاجة اسمها غرزة المروحة. احنا كنا اتكلمنا عليها قبل كده لما عملنا الباف ستيتش، وقلنا الفرق بينها وبين الكلاستر وبين الشل، وكان فيديو طويل كده في كلام كتير عن الغرز دي. فان شاء الله برضو احط لينك ليه في البوكس تحت الفيديو عشان ترجعوا له اذا حابين تشوفوه.
هنا عملت الست غرز العواميد بلفة، وبعدين هسيب 1 2 3 وفي الرابعة هعمل غرزة حشو. Here I finished my 6 double crochet stitches. I'm going to skip 3 chains and then work 1 single crochet, and I'm going to repeat 1 2 3, and into the 4th I'm going to place 6 double crochet stitches separated by 1 chain. After working my first set of 3 DC stitches, I'm going to do 1 chain stitch and then work my next set of stitches into the same space or same stitch. بشتغل 6 عواميد بلفة في نفس المكان، بشتغل 3 وبعدين سلسلة وبعدين 3، وبعد كده برضو هكرر. هعمل ايه؟ هفوت 1 2 3 وادخل في الرابع اعمل حشو. I'm repeating. Skip 3 and work a single crochet into the 4th, then skip 3 and work 6 double crochet into the next, or into the 4th stitch. After skipping the 3 stitches, you will work your 6 double crochet or your fan stitch. Okay, and then you're going to skip again 3 and work into the very last stitch or space here, the single crochet stitch. So on this row I started with a single crochet stitch and ended in a single crochet stitch. I'm going to do 3 or 4. I prefer to do 3 on this swatch. 3 chains and turn your work. هنعمل 3 سلاسل، وهنا هنغير اللون. فاحنا المفروض نغير اللون قبل ما نبدأ ال3 سلاسل تبع السطر الجديد. I'm going to change my color, so I'm going to work my last single crochet stitch and grab my new color instead of grabbing the color I'm using. Okay, on the last step of the stitch. في آخر خطوة من في شغل الغرزة بسحب اللون الجديد اللي أنا هبدأ أشتغل بيه وارتفع ال3 سلاسل والف الشغل. So I now change the color and I'm going to chain 3 and turn the work. I'm going to work a cluster stitch now into the first 3 double crochet stitches. What is a cluster stitch? I work 3 incomplete double crochet stitches, and at the last step I yarn over and pull through all the loops on the hook. Okay, I will yarn over and pull through all the loops on the hook. هنا انا عملت غرزة كلاستر او عنقود، وبعديها هعمل 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7، وبعدين ارجع كمان اعمل غرزة عنقود في ال6 غرز الجايين، مش 3 بس. هنا 3 عشان ده بداية السطر، هشتغل في ال3 دول، وبعد كده اشتغل في ال3 بتوع المجموعة الاولى مع ال3 بتوع المجموعة التانية، 3 التانيين في المجموعة الاولى مع ال3 الاولانيين في المجموعة التانية. هشتغل ازاي؟ هفوت. خدوا بالكم ان الغرزة بتاعت السلسلة دي مش هشتغل فيها، انا هشتغل في ده، في العمود ده، ودي تعتبر دي الغرزة الثالثة، فبرضو خدوا بالكم في الشكل، لان ودي غرزة الحشو اللي بينهم مش هشتغل فيها. فانا هبدأ اعمل كلاستر من 6 عواميد. يعني ايه؟ يعني هلف الخيط وادخل في اول غرزة عندي واطلع، وبعدين الف الخيط واعدي من 2 واسيب الحلقة كده على الابرة، وابدأ اعمل العمود التاني في الغرزة اللي بعدها، اسحب من 2 واسيب الحلقة دي مع التانيين، وهكذا ابدأ اعمل 3 عمود غير مكتمل، وادي الحلقة اسيبها بتاعت العمود الثالث،
هبدأ اعمل الرابع عامله فين؟ هفوت غرزة الحشو واشتغل هنا. Here I'm working a 6 cluster stitch into 6 DC stitches. 3 of them are the second group of the first fan stitch, and the other 3 are the first group of the second fan stitch. Okay, and I'm going to, now I have 7 loops on the hook. I'm going to yarn over and pull through all of them. كده انا عندي 7 حلقات على الابرة، لفيت الخيط وعديت منهم كلهم، وانا هعمل 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7, and then I work 7 chain stitches, and I'm going to work again a 6 cluster stitch till I reach the last 3 DC stitches. I'm going to just do a 3 DC cluster stitch, and be careful that I skip the chain 1 between the 3 and the 3 DCs, and I also skip the single crochet work between the 2 groups or the 2 fan stitches. I'm going to work here. I will cut my yarn because I don't need the yellow one anymore. Okay, at the end you need to weave in all the tails. Okay, here I'm working my 6 cluster stitch. Again, I have 7 loops on the hook. I will yarn over and pull through all of them, and I'm going to work 7 chains. 1 2 3 4 5 6 and 7, and then here I have 3 DC remaining. I'm going to work a 3 cluster stitch, 3 DC cluster. And then I'm going to chain here, I guess no chains, just work the last DC into the first stitch of the previous row, which is a single crochet stitch. I'm going to place 1 double crochet over the single crochet stitch. So this row I started it with 3 chains, which is the first DC, and ended it with a BC stitch. I'm going to chain 1 and turn my work, and on this round I'm going to work 3 DCs. This round is a DC round, not clusters, complete stitches. I'm going to place into this hole, which is the cluster stitch. I'm going to do 3 complete DC stitches. Okay, and then into this space, the chain 1 space, I'm going to place a single crochet stitch, and over those 7 chains like this. Okay, and then into the eye, or into the center of the cluster, the 6 DC cluster, I'm going to do fan stitch, or 6 DCs separated by 1 chain. انا هنا اشتغلت ازاي؟ ابتديت الدور بان انا عملت غرزة حشو واحدة، وبعدين حطيت 3 عواميد مكتملين فوق الكلاستر اللي هي معمولة من 3، والكلاستر اللي معمولة من 6 هحط فوق فيها في نفس المكان اللي هي منتهية فيه، يعني غرزة نفسها الكلاستر دي ليها هي تعتبر غرزة واحدة، هشتغل فيها 6 عواميد بس مكتملين، وبينهم سلسلة زي السطر الاولاني ما كنا بنشتغله بعواميد. يبقى هو زي ما اخدتوا بالكم كده هنمشي سطر معمول من غرز كلاستر، وسطر معمول من عواميد،
والسطر اللي فيه غرز كلاستر هيبقى بدايته عمود واخره عمود وبينهم سلاسل اللي هي 7 سلاسل. والسطر اللي احنا هنشتغله بعواميد هنبتدي بغرزة حشو وبينهم هتبقى غرز حشو. يبقى انا هنا كده خلصت الستة دول. هعمل ايه هنا؟ هشتغل في السبيس ده اللي هو المعمول من غرزة سلسلة بين 3 و3، هشتغل فيه غرزة حشو. طبعا ببقى معدية من فوق السلاسل كمان. بعدين هنشتغل هنا دي 6 كلاستر، فهنشتغل فيها 6 عواميد. 1 2 3 وبعدين سلسلة وبعدين ال3 التانيين في نفس المكان تماما. Here I'm repeating working my 6 DCs and the one chain in between the first and the second 3, okay, of them, and then I would work again here a single crochet stitch, placing it into the chain 1 space and over the 7 chains. هشتغل اخر حاجة هنا ازاي؟ عندي كلاستر معمولة من 3 عواميد، فهشتغل فيها 3 عواميد كل عمود مستقل لوحده، يعني بخلص العمود تماما مش بعملهم عنقود ولا حاجة ولا كلاستر. هنا I'm working here 3 DC stitches into the last 3 DC cluster stitch, and then I'm going to place 1 single crochet on top of the chains, and instead of working using the same color here, I'm going to change to color number 3. Okay, and again I will need to cut my orange yarn to work easily. I'm going to repeat the same. The coming row will be the cluster row. So I'm going to start this with 3 chains, turn my work. السطر الجاي ده سطر غرز العنقود، طلعت ارتفعت ب3 سلاسل، وبعدين هبدأ اشتغل في ال3 عواميد دول غرزة كلاستر، بس مش في ال3 بس دول، في ال3 دول وال3 اللي بعدهم. هنا هيبدأ الشكل يتغير. انا هنا السطر ده الاورنج ده معمول الاتنين مربعات في النص، ونص هنا ونص هنا، لكن هنا هيبقى فيه مربع هنا ومربع هنا ومربع هنا. السطر ده اللي هو هنبدأ بالكلاستر تكون سداسية. هنا الكلاستر في الصف اللي فات ده كانت، او اللي قبل اللي فات يعني، كانت 3 الاول وبعدين 6 6 وبعدين 3. هنا الكلاسترز كلها هتكون كلاسترز سداسية، يعني معمولة على 6 عواميد. On this row I'm going to do only 6 DC clusters, unlike the previous cluster row, which I started with a 3 DC cluster and ended with a 3 DC cluster, which is the half of a square, and then the squares in the middle, and then again half of a square at the end. But here I will have my 3 squares, complete 3 squares. Okay, then I'm going to chain 7. 1 2 3 4 5 6 7. Okay, and then I'm going to work again over those 3 and the next 3 on the other square to form my 6 DC cluster. أنا كده اشتغلت واحدة كلاستر سداسية من 6 عواميد، ودلوقتي بشتغل في التانية بنفس الطريقة اللي هي قلنا عواميد غير مكتملة. وما تنسوش ان احنا بننط او بنعدي الغرزة دي اللي هي الحشو، وكمان ما بنشتغلش في اللي هي السلسلة دي في الدور اللي جاي، بعد كده بنعمل فيها حشو. تمام، هنا كده 5 عمود غير مكتمل، 6
عمود غير مكتمل، هلف الخيط واسحب من ال7 حلقات واعمل 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. وبعدين ارجع اعمل كمان غرزة كلاستر على 6 عواميد بنفس الطريقة كده، 1 2 3، وادخل في ال3 اللي على الناحية الأخيرة واعمل غرز عواميد غير مكتملة. لما الاقي على الإبرة في 7 حلقات كده ألف الخيط وأعدي منهم كلهم. وبعدين هنا بقى هعمل 3 سلاسل واشتغل زي ما اشتغلت في الأول. بدأت بارتفاع، يبقى هنتهي هنا بعمود. تمام. هنعمل ايه بعد كده؟ هنرتفع بسلسلة واحدة ونلف، وبعدين نشتغل في الكلاستر دي 6 عواميد مكتملة، يعني 1 2 3. انا اظن انه الافضل عشان نتفادى الفراغات دي، انا هنا مش مفيش الفراغات دي. احنا لما بنخلص الكلاستر الاخيرة ممكن نعمل بس غرزة قصيرة ونرتفع بعواميد. لو احنا يعني هنا ممكن بدل عشان ما يكونش فيه فراغ كبير كده نشتغل هنا بعد 3 سلاسل. خلونا نعمل بس غرزة حشو بس ما يبقاش فيه فراغ كبير. تمام كده. زي البداية كانت 3 سلاسل، فال3 سلاسل هما اشتغلناهم خلاص. هنشتغل هنا غرزة حشو. تمام. ونرتفع، قلنا بقى سلسلتين او 3 عشان نبدأ نشتغل في نفس الكلاستر. هنعمل العواميد بتاعتنا 1 2 3 وبعدين سلسلة، ونشتغل كمان 3 في نفس الغرزة. 1 2 3، وهندخل نعمل غرزة حشو في المكان، في الفراغ اللي هو معمول من سلسلة بين ال3 عواميد وال3 عواميد اللي في السطر اللي قبل اللي فات. وبعد كده نعيد تاني. I'm going to repeat again the same pattern as we did here on this cluster. I'm going to place 3 DC stitches, then 1 chain, and then another 3 DC stitches. Then another single crochet into the chain 1 space and over the chains. Okay, and then I'm going to do my last set of 6 DC stitches, chain 1, another 3. انا كده بس بكرر. هي بس الفكرة في الباترن ده او النمط ده ان احنا نركز في بداية السطور ونهايتها، عشان على الاقل كام دور في الاول، عشان نبقى عارفين احنا بنعمل عواميد ولا بنعمل غرزة حشو في اخر كل دور. فانا هنا هعمل غرزة حشو لان انا ابتديتها بحشو، وبرضو هنتهي بان انا اغير اللون. فاروح عامله ايه، اروح جايبه اللون اللي بعد كده وسحباه وانا بنهي غرزة الحشو، وبعدين ارتفع بسلاسل 1 2 3
وهقص برضو الخيط الاخضر بتاعي. I'm going to cut my green yarn here, and then I'm going to work here a cluster, a 3 cluster stitch, like I'm going to repeat the orange part. So it will be basically the repeat will be repeating not the previous group or the previous 2 rows. You will be repeating the one before the previous 2 rows. Okay, so here I'm going to work like the orange color. I'm going to do a 3 cluster stitch. This is half of my square. كده انا بعيد زي الجزء اللي هو معمول باللون الاورنج، يبقى انا بعيد مش اللي فات، لا اللي قبله. يبقى اللي بعد الازرق ده الموف هيبقى زي الاخضر، هيبقى زي الاخضر من ناحيه ايه؟ هيبقى 3 مربعات. الاورنج كان نص وبعدين مربعين مع النص، فهو ده هيبقى كده. يبقى ابتديت ب3 وبعدين هعمل ال7 سلاسل بتوعي. افتكروا ان الدور اللي فيه غرز كلاستر بشتغل فيه بينهم سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، واشتغل الكلاستر اللي بعد كده وانط برضو الغرزة اللي هي اللي في النص دي السلسلة، واشتغل هنا هيبقى بقى 6 كلاستر معمولة من 6 عواميد غير مكتملة. I'm working my 6 DC cluster stitch, and I'm skipping the single crochet in between. Okay, here, and then chain 7. 1 2 3 4 5 6 and 7. Then do another 6 DC for the second square, and after working this cluster stitch I'll work 1 half cluster, which is done over only 3 DC stitches. Okay, this is the second square. I have here half of a square in the beginning, and then this will form a whole square, and this one as well. 1 2 3 4 5 6 and 7, and then I'm going to do my last 3 DC cluster like this, and 1 DC into the chains, chain 1, and turn your work. And on this round, or I mean row, I'm going to work 3 DCs, separate DCs into this cluster stitch. I'm going to start with chains because this one I need to go to a height. All right, so not every other round I'm going to do 3 chain, it's not going 3 chains or a DC and then single crochet, as a DC then a single crochet. It depends on which one you're doing. Okay, so if when you're starting half of a square, you will be doing 3 chains or raising your work like this. Okay, oh, I'm not working a cluster here, I'm working 3 DCs. This is the DCs row. هنا انا بشتغل سطر غرز عمود بلفة. في الغرزة العنقود الأولى دي هعمل 3 عواميد وهبدأ ب3 سلاسل. بعد ما أخلص دول هبدأ أدخل هنا وأشتغل غرزة حشو في الفراغ بين ال3 دول وال3 دول. تمام، وطبعا فوق ال7 سلاسل. بعد كده هعمل ايه؟ الكلاستر اللي معمولة من 6 هعمل فوقيها 6 ايه 6 عواميد مكتملة، 3 و3 وبينهم سلسلة نفس الطريقة. انا هنا مش بقول لكم انا هخلص وارجع لكم، انا حابة ان انا اشتغل معاكم الباترن عشان محتاج تركيز ومحتاج
يعني اوصل لكم ازاي بالظبط بيتعمل عشان يبقى سهل عليكم وانتوا بتشتغلوا، ما يبقاش فيه لخبطه. تمام. وبعدين سلسله في الدور اللي قبل اللي فات اللي هو بين العواميد في الفراغ ده، وبعدين نكمل نشتغل 6 تانيين على الكلاستر دي اللي هي معمولة من 6 عواميد، وبعدين سلسلة بينهم، وبعدين 3 تانيين. I'm just repeating again the pattern with you until you fully understand how it's progressing or how it is going on and on. Okay, and then this is the last cluster. It's made of 3, so I'm going to place 3 double crochet into this 3D cluster and work one last DC into the chains. هنهي الشغل بان انا اعمل عمود بلفة في السلاسل، وبعدين اخر خطوة في العمود بلفة ده هعمله باللون الاخير اللي انا هستخدمه. انا هنا هبدأ اقفل الشغل بتاعي، مش هعمل تاني نفس التكرار. اخر سطر ده بيكون مختلف عشان اوريكم ازاي هنقفل الشغل بتاعنا على اساس انه ميبقاش فيه اللي هو طالع ونازل كده، هنخليه مستوي. This will be our last round, so it will be different, and as we need to have a straight edge, we're going to grab our purple yarn. Not sure okay, here. هنقص برضو الخيط الازرق عندنا عشان نبدأ نشتغل بالخيط الموف بتاعنا، عشان منلخبطناش او يضايقنا احنا بنشتغل. هنرتفع هنا بسلسلة ونلف الشغل، وهنشوف هنعمل ايه في الغرز عشان يكون الشغل بتاعنا متساوي. فكرته بسيطة جدا، ان الغرزة القصيرة هشتغل عليها غرزة طويلة، والغرزة الطويلة هشتغل عليها غرزة قصيرة. فهبدأ هنا بغرزة حشو عشان انا هنا في حتة عالية، وبعد غرزة الحشو الاولى اشتغل في تاني عمود نص عمود، وبعدين في تالت عمود اشتغل عمود. يبقى انا بعمل من اقصر لاطول، وبعدين هنط برضو غرزة الحشو واشتغل عمود في اللي بعد كده، في العمود اللي بعد كده يعني اشتغل عمود، وبعدين نص عمود، وبعدين حشو في التالت، وبعدين ادخل في الفراغ بقى هنا اشتغل برضو واحدة حشو، وبعدين ده يعتبر التالت من الناحية التانية فهشتغل فيه كمان حشو، يبقى 3 حشو ورا بعض. وبعد كده هنا نص عمود، ارجع اعكس مادام بنزل وهنا في فراغ فهملى بغرز اطول، يبقى هعمل هنا عمود بلفة، وبعد كده هرجع ادخل هنا اعمل عمود بلفة، بكرر بالعكس، وبعدين هنا نص عمود، وبعد كده 3 حشو في الجزء اللي هو شبه يعني ستريت. خلاص مش هعمل غرز عالية، انا عايزاه يفضل ستريت. انا بملى الفراغات بغرز طويلة. The idea of working this round is to work long stitches where I have a space and work the shorter stitches where I don't need to raise my work. So I started with a single crochet, half double, and then double into the third, skipping the single crochet stitch here, working double crochet, half double, and then 3 single crochet into the third DC and into the space, the chain 1 space, and into the third from the other side, third, second, first. Okay, I'm going back to repeat the same. So again, single, half, double, and double, half, single, and into the space single, and then single, the half, and double. So the idea is to have a straight edge. انا بعمل ايه هنا؟ بملى الفراغات بغرز طويلة، والجزء اللي هو اصلا مرتفع انا مش محتاجة اعمل غرز مرتفعة، انا عايزة يكون عندي في الاخر زي ما قلت لكم حافة
مستقيمة عشان انهي، ابقى انا كده ايه نهيت الشغل بتاعي. ان شاء الله يكون عجبكم وتكون غرزة سهلة مش معقدة قوي زي ما يعني كتير لما بيشوفوها بيحسوا انها حاجة معقدة او ازاي معمولة. ان شاء الله تكون بقت واضحة. هتركزوا بس هتبتدوا الدور ازاي وتنهوا ازاي. انا هنا هنهي بغرزة منزلقة في العمود بتاعي او في السلاسل اللي هي بتاعت اخر جزء عندي هنا. وكده بقى شكلها من البداية للنهاية. وطبعا الحجم بقى والالوان والحاجات دي زي حسب ما انتوا بتشتغلوا ايه. هتحتاجوا ان انتوا تزودوا العرض بتاعكم حسب زي ما قلت لكم انتوا تعملوا ايه. I hope that was clear and beneficial to you and made the stitch easy. You can choose the colors as you wish. I really like the stitch and it really shows when you change the colors. And until next video, I wish you all the best and thank you very much for watching and for your if you want to share your work again, I will be glad to see it on my Facebook group. ان شاء الله لو حابين تشاركوني باي حاجة هتعملوها انا هنتظر مشاركتكم على الفيسبوك جروب. وبشكركم جدا على وجودكم ومشاهدتكم للفيديو. واذا انتوا كنتوا لسه ما عملتوش لايك يا ريت تعملوا لايك وسبسكرايب وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم الفيديوهات الجديدة دايما. وإلى لقاء جديد في فيديو جديد إن شاء الله. أترككم في رعاية الله وأمنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.